الخمر قالت عنها أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، وهي تستشهد بآيات الخمر على سنة التدرج في الأحكام. قالت: والله لو قال الله للمسلمين اتركوا الخمر لما تركوها، ولكن قال لهم: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. هذه الآية الأولى نزلت في الخمر، أول ما نزل في الخمر هذه الآية. ثم بعدها: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، أي حتى تفيقوا من السكر من الخمر، بعدين تعرف ما تقول، تقرأ الفاتحة، تدعو، تكبر، تعرف شو تسوي. كانت هذه الآية رقم 2. الآية الثالثة في الخمر التي بها التحريم: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ فلما نزلت هذه الآية قال عمر: انتهينا، وقال الصحابة كلهم: انتهينا، وأغرقت الخمر، أغرقت يعني أدفقت في شوارع المدينة حتى أصبحت الشوارع كلها خمر. ويوم قال: فهل أنتم منتهون، ما صنعت خمر في المدينة ولا شربت خمر في المدينة وأصبحت الخمر فعلا خبيثة، عاصرها خبيث، والمعتصر المعصور له خبيث، والحامل لها خبيث، والحاضر في مجلسها خبيث، وأطلق عليها أم الخبائث، فطهر المجتمع الإسلامي من الخمر. الخمر من خبثها وخطورتها على العرب أن أمجاد العرب ذهبت بسبب الخمر. اسمع القصص التالية. كانت خزاعة قبيلة من أعرق القبائل العربية سيطرت على مكة، وكان زعيم خزاعة سيد خزاعة آخر حكام خزاعة سيد مكة كلها. فجاءه قصي بن كلاب. قصي بن كلاب سيد قريش وقتئذ، وقريش هم بنو فهر ابن كنانة ابن النضر. فقصي بن كلاب كانت قريش طبعا أطراف مكة، وكانت خزاعة هم أهل الحرم وهم مسيطرون على مكة. فجاء قصي بن كلاب وكان صديق لمن؟ لسيد خزاعة، وجاب معه خمر معتقة. تعرف المعتقة اللي صار لها كم يوم وهي مخمرة، عتيقة، سنة سنتين الله المستعان، هذه تذهب العقل بالكامل. فصب كاس لسيد خزاعة، كم صب له منها كاس، قال له اشرب، شرب، راحت الخمر إلى العقل وغطته، سكر، قال له صب كاس ثاني، قال له لا، الكاس الثاني بشرط، قال له وما شرطك؟ طبعا خزاعة كلها جالسة موجودين، وقريش موجودين، وكبار الشخصيات موجودين. قال تسلمني مفاتيح الكعبة، أعطيك كاس خمر. قال خذ مفاتيح الكعبة وصب كاس. فباعه مفاتيح الكعبة بكأس خمر، فصب له كاس وأعطاه الثالثة مجانا عشان يسكر صح. ثم أخذ مفاتيح الكعبة وخرج من مكة وجمع قريش والمفتاح عنده، وقال لخزاعة مفاتيح الكعبة عندنا لو سمحتم. حصلت بينهم مقتلة انتصرت فيها قريش على خزاعة، وأصبحت مكة لقريش، اشترتها بكاس خمر. الخمر خطيرة، لذلك كان العرب مع ذلك كل لم يتركوا الخمر، مجالسهم
وحديثهم وسوالفهم وأحاديثهم لا تحلو إلا على الخمر. فلما أحبوا الخمر ذكر الله لهم خمر الجنة كوعد من وعيده للمؤمنين، من وعده للمؤمنين. قال يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين من خمر. لكن خمر الجنة مختلفة تماما عن خمر الدنيا. خمر الجنة لا يصدعون عنها، ما فيها صداع، ولا ينزفون النزوف زوال العقل. خمر الجنة لا تزول عقول أهل الجنة بشربهم الخمر. تشرب لين يقول بس وعقلك عندك. هنا تشرب يروح العقل، تأخذ حبة هيروين يروح العقل، تأخذ إبرة يروح العقل، وراحت الكهرباء معاه. هذه من شؤم الخمر، أعوذ بالله، حتى الحديث عنها